السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع. دابا على الخبز في متجر لابيلفي. دابا حنا تمشيو لمتجر لابيلفي كارفور. غنقرب باش تشوفوا هو السيك ديال كارفور ماركت. كنمشيو باش نشريو الخبز. المهم كيعطيونا واحد الكاغيط، ولكن تيبقى واحد شويه ديال الخبز تيبقى خارج، بحال كيبقى خارج. دابا هاد شويه ديال الخبز اللي هنايا راه بحال دابا تمشي بيه في الزنقه، راه الغبره، راه المازوت. تقد بحال دابا تصب الشتا ولا صبات الشتا. هاد لو بابي درت عليه التجربه. هذا ني با امبيرميابل. دابا ولا قصتو من الداخل راه فيه الفزاك، ما عرفتش واش غتبان ولا لا. انا جي كرو في الاول كو دايرين شي فيلم اليمونتير ولا شي حاجه باش يولي امبيرميابل. ني با امبيرميابل، سي جوست دو بابي. دابا الواحد ولا بغى يتقدى من كارفور ماركت وكان الشتا بلا ما يتقدى، بغيتي تاخد شي باكيطات وشتا كاينه وداك الشيء بلا ما تاخدو. وخص واخا تكون كاع الشمس ما تاخدش الخبز بحال هكا. قال لنا الرسول صلى الله عليه وسلم الماكله غطيوه، الخبز حتى هو داخل في الماكله، حتى هو يتغطى. حيت ولا ما تغطاتش كيتعرض للهواء، كيتعرض للاوساخ. دابا هاد الخبز هذا ولا ديتيه للدار ديالك راه غيوصل عامر بالوسخ. وعاد زيد على واحد القضيه نسيت ما نذكرها، هي قضيه ان الناس تيبداو يقيسوا الخبز. هذا تيقيس الخبز، الاخر تيقيس الخبز، الاخر تيقيس. دابا لي جون اش غيديروا في كارفور ماركت؟ غادي يحيدوا الخبز وغيقيسوه. عاد تلصق لك لي باكتيري. تيجي الاخر حتى هو قيس الخبز يلصق لك لي باكتيري. يعني وفينال ملي كتوصل هاد الباريزيان للدار كتوصلها موسخه. هادشي كله علاش؟ حيت هذا سي دو بان بلون. الدوله دايره فيك الخير، دايره معاك زوين، فهمتي، دايره عليك بان فان. انا زعما بيرسونيلمون كنهضر على راسي، انا جو بريفير نشري ب 1.40 1.50 ويكون مغلف مزيان ويكون نقي ويكون كلشي. دابا انا عاقل على راسي شحال هذيك مشيت لاسباني، كنت تقديت من داك سوبر مارشي ميركادونا، كنت كنتقدى من سوبر مارشي ميركادونا. الخبز ديما مغلف، تيصيبوه ما بعد الخبز في داخل السوبر مارشي، ودايرين واحد الدجاجه ترونسبارونت. هذاك اللي كيصايب الخبز كتشوفوا بعدا تيصايبوه كيفاش تيصايبوه، داير لي غون وغاسل وداك الشيء، وداير داك الطربوش ديال الشبكه فوق راسو. كتشوف بعدا هذاك اللي كيصايب الخبز. المهم كيطيبوه كلشي، ملي كيخرج كيدير ليه ميكا، كيدير ليه بحال هذاك الخبز ديال المرجان، تيدير ليه ميكا، كيسدو بميكا. كتجي نتا السوبر مارشي والصبريون ما فيهمش ديك القاعده ديال قيس الخبز، تيجي كيهز كيديه. دابا هاد كارفور ماركت لي كوتي اون بورس شبعانين فلوس، هادي يديروا لك بحال هاد البابي هذا. هانتوما فازك والله الا فازك شبع ما. علاش درت هاد التجربه ديال الماء؟ باش ديك اللعبه ولا صبات الشتا راه يبان لكم بانه ولا صبات الشتا راه هادي غتفزك، هاد الكاريط غيفزك وغتفزك لك الخبزه. غتفزك الخبزه هذاك الوقيته خصك تعاود عاوتاني. المهم عاود ديك اللعبه سخنها ولا شي حاجه. هادشي كله علاش؟ على خبزه ديال 1.20.